اهلا المتتبعات ديالي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، هانين ومهنين ومرتاحين. توحشتكم البنات صراحة، نتوما العائلة ديالي، ربي اللي مطالعه البنات، ما كنخزن عليكم حتى شي حاجة. واخا غندير فيديوهات قصيرة، يعني واخا ما تشوفونيش انا كنطيب ولا كنوريكم كيفاش كندير ليها، ولكن راهم قصيرة غادي ينفعوكم. اللي حادقات راه غادي تسمع غير المقادير وغادي دير هاد الكيكه باش تجيكم بحال هكا، غتجيكم فشفشه وغتجيكم زوينة البنات. والله ما نخزن عليكم شي حاجة، وربي اللي مشاهد بيناتنا. وراه كاينين ان شاء الله شحال من كيكة درتها في القناة. صراحة هاد الكيكه كتجي معتمدة عندي، فشفشه وزوينه البنات. المقادير ديالها باش تجيكم بحال هكا، كديروا كاس ديال السنيده وربعه البيضات في الطراب، يعني غديروها في ال Moulinex ولا الطراب يعني ولا ال batteur اللي بغيتو، وكتبقاو تطربوا مزيان. ومن بعد داك الخليط غير السنيده والبيض كتخوف واحد البانيو، وكتزيدوا عليه كاس ديال الحليب، وكتزيدوا عليه كاس ديال السنيده ودانون. انا صراحة عزيز عليا دانون في الحلوة، كيجي ما نقول لكمش غزال. وكتزيدوا عليها 3 الخمارات وال vanille، هادشي اللي كاين البنات. والدقيق غديروا 3 الكيسان ديال الدقيق ديال العنبه، الكاس اللي باش عبرتو وهو اللي غادي تبقاو تعبروا به دائما البنات. وغادي تحكوا شوية ديال الحامض، صراحة كيجي الحامض غزال في الكيكه. وكتقادوها وكتديروا ال moule فيه شوية ديال الزبدة، وكتخووا الخليط. صراحة كتهزوا يديكم حتى الفوق وتخووا الخليط. والفرانه البنات باش تجي طالعه وتجي زوينة وتجي فشفشه، ضروري الفران يكون بارد البنات. اللي يقول لكم الفران سخون صراحة راه هضره يعني غير زايدة ناقصه، ما كاينش. هاد الحلوة صراحة كتجي غزاله ما نقول لكمش البنات، واخا دات ليا شوية من التحت ماشي مشكل، صراحة جات غزاله. غادي نقطعها لكم وتشوفوها البنات، ما نقول لكمش كي جات. والله البنات ما تقنعوا منها وما تشبعوا، صراحة جات غزاله غزاله البنات، فنه. نتمنى ان شاء الله تكتبوا لي في التعاليق كي جاتكم، وغادي ديروا هاد المقادير اللي قلت لكم، وبقاو عاقلين البنات. الصراحة راه غادي تجي غزاله. وبسلام عليكم البنات ان شاء الله في فيديو اخر. وسمحوا لي لحت فيديوهات قصيرة، صراحة راه غزالين، ومن بعد ان شاء الله غندير لكم فيديوهات اخرين. بسلام عليكم البنات.